كملت الباك والحق الصيف وما عندكش خدمه، تبع معايا la vidéo. جبت لك مشروع ب 100,000 وكاين مشروع ب 3 ملايين، كل واحد وعلى حساب راس ماله. تبع معايا la vidéo حتى الاخر نقول لك وشنو هما هادو المشاريع. نبداو بالمشروع، bon نبداو بالمشروع تاع 3 ملايين. المشروع تاع 3 ملايين هو انك انت soit تشري machine تاع لحية بابا ولا machine تاع ال maïs. donc لهنا برك ما عليك والو، عليك غير تشري machine برك 3 ملايين تلقاهم يديروا 2 ملايين و800، 2 ملايين و500، كل وحده شحال تلقاها، وكل وحده تلقاها الناس بالك تلقاها بعفسه قديمة، تلقاها occasion تكون جديدة، تلقاها ب2 ملايين برك، ب1,9 مليون. donc الباقي هذا تشري به صوالحك كيما ال maïs ولا تشري السكر ولا تشري، كل واحد واش حاب، يا maïs يا الاخر. هذه الخدمة تاع الصيف اللي تقدر تعاونك ب 3 ملايين. اللي عنده راس مال مليح، عنده راس مال تاع 3 ملايين، يقدر يخدم هذا المشروع وراح يعاونك بزاف وتقدر تبدا تخدم به حاجة normal خويا العزيز. والان نروحوا الناس اللي ما عندهمش راس مال، عندهم هذه ال 100,000 برك. هذه ال 100,000 واش راح دير بها؟ اولا راح تشري بها ال maïs. اولا هذه ال 100,000 راح تشري بها ال maïs. bon ما نهضرش على حيت بابا parce que ب 100,000 ما تقدرش. نهضروا على ال 100,000. 100,000 هذه تروح تشري بها maïs. هذا ال maïs وين تشريه؟ تروح تشريه الناس اللي يبيعوه بالجملة ولا يبيعوا لك quantité مليحه. تشري بالك كيما حنا نقولوا تشري 3 كيلو، 4 كيلو تاع maïs، طيح لك ما بين 20,000 30,000، الله اعلم شحال راهو يدير الكيلو. normalement يدير الكيلو 30,000. شري 2 كيلو ولا جيب كيلو واحد يكفيك، كيلو واحد normalement يكفي. كل واحد شحال يحسب فيه هي صراحه، انك فاهم، وكل بلاصة وشحال. وتشري sachet هذوك اللي هذوك تاع 2000، هذوك اللي يديروا فيهم تاع البيض، ولا sachet هذوك اللي جايين spécial تاع الحلوى اللي جايين فيهم تاع ال maïs، هذوك اللي تشريهم ولا. donc ما عندك هذا، ولا اما عندك تحب تزيد حاجة اخرى، هي انك تشري ملون هذاك اللي تلون به الاخر، وتجيب معاه كيلو سكر يا ربي تجيك واحد وقرعه زيت صغيرة تاع ليتله. donc هذه تجيك منها واحد 70,000 ولا واحد 80,000 برك، غير هذا ال matériel اللي شريته ما عادش تكثر بزاف. هنا ما عليك غير نتايا برك تروح تبدا طيب ال maïs ديالك في الدار ودير له دخل l'emballage ودير له. هنا راح نمد لك طريقه تاع التسويق ديالك. هذه تاع الطريقة تاع 100,000، التسويق ديالها هو انك انت تروح توليه للحوانت. هذو الحوانت تقبض كاش اربعة ولا خمسة حوانت، قول لهم دوكا راه جاي الصيف، قول لهم est-ce que انا نولي نخدم معاكم، نولي نجيب لكم دائما هذو صوالح، فهمني؟ انت روح ليهم اعطيهم هذوك صوالح، بدا كذا هاكو انا نجيب لكم انا كدايا. عندك كل 3 ايام، كل 4 ايام، كل ما يخلص لهم ال maïs هذاك تقدر تروح تبيعه. ولا عندك تزيد تشوف كش واحد هكايا ولا في حومتك خوك صغير ولا تحط له ال maïs يبيع، ولا الناس تدور في البحر وتبيع. donc هذا vrai مشروع يعني ناجح surtout في الصيف، الناس تحب تشري، الناس تحب surtout بلايص سياحية اذا تكون في جيجل بجايه. donc هذا المشروع راح يساعدك بزاف بزاف بزاف. ما تنساوناش l'équipe ديروا لنا abonner لهنايا باش هذا الفيديو يوصل بزاف ناس.